واحد بده يضرب الثاني 10 ضربات. 3 لهاني، wow برافو عليك يا روح روح. لا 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 لا. مرحبا، hi مساء الخير، كيفك؟ شو اسمك؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن وقف هون ونخلي وشنا على الكاميرا، تمام؟ عبد الرحمن معنا هاني. اهلا وسهلا. تمام؟ هاني قبل انه يفوت بتحدي، بس كنا ناطرين شخص، تمام؟ هو تحدي كثير لطيف. التحدي معي؟ رقم معي بتاعتكم مش لا، هي هون حلاوتها، هي الفكرة انه انت حتربح جائزة مالية. يلا يا رب. هلا اول شيء هاني، ذكرني باسمك. هاني. هاني قبل بالتحدي، والتحدي كالتالي: رح اعطيك scarf، تمام؟ نربط فيها وشنا، يعني هيك scarf صغيرة حشوفيك اياها هلا، ومخدة معك ومخدة معه. كل واحد بده يضرب الثاني 10 ضربات، تمام؟ ايه، اللي بيجيب ال10 قبل الثاني دغري بنعطيه الجائزة المالية القيمة. ممنوع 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 نشيل ال scarf قبل ما قلكم شيلوها، اربطها ربطة ثانية، عم تزعبل لأنه أنا أنا تعا عن وش هاني لو سمحت. لا، إذا نحن بدنا نلعب مثل أولاد صغار فبلاها. زبطها زبطها مزبوط، زبطها. خليك رابطها، خليك رابطها. ربطتين ربطها، أنت ربطتها ربطتين. قد إيه هدول يا عبد الرحمن؟ مين هدول أساسا؟ خلص حلو. دقيقة عبد الرحمن امسك هاي المخدة، لسه ما قلت start، خليك ثابت عبد الرحمن. يا هاني، لا هاني خلي وشك لهون. يلا دقيقة بس، لا تضرب لا تضرب. 3 2 1 جو. 1 لهاني. لا هو اللي ضربك اياه. 1 لا 2 لهاني، برافو. 3 لهاني، wow amazing هاني، عن جد شاطر، برافو. لا دقيقة أنا المذيعة. برافو هاني، 4 هاني. يلا يا هاني بقي لك 5 هاني، برافو. لك استنى أنا المذيعة. 6 هاني، برافو عليك يا ايوه وين شايفني؟ استنى استنى. روح روح تعال تعال. لا أنا ما بصير، لا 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 لا. قلبيني مسخرة يعني شو؟ استنى استنى استنى. وين المسابقة؟ تعال أقول لك، تعال لك، تعال أقول لك، تعال أقول لك، تعال أقول لك، تعال أقول لك عبد الرحمن اهدى شوي، اهدى، قرب شوي لهون. استنى يا الله العظيم. ما شاء الله شو سريع. لك استنى، لا اعطيني المخدة لعند شرفها دقيقة شوي، رجعها، نرجع. تعال أقول لك، تعال أقول لك عبد الرحمن. لا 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 لا، تعال أقول لك، لك تعال أقول لك، بدي أقول لك شغلة. بدي ايدي عليك. بعد انت، بعد انت، ما دخلك، تفضل. معلش تعال توقف هون. مرحبا مرة ثانية عبد الرحمن. لك عم يضرب من قلبه رب. لك طبعا. طول بالك، أول شيء حزر شو أنا قلت له يضربك هيك، بصراحة أنا آسفة، بس روق روق روق. أول شيء نحن ما عندنا برنامج مسابقات، تمام؟ يعني ما في مسابقة؟ لا نحن داي خلينا لننزل نضرب العالم. لا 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 روق، هاني ممثل معنا، تمام؟ نحن عم نعمل مقلب معه. مقلب؟ تخيل اكلت قتله ومقلب، كل هدول مع بعض. روق روق. لا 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 استنى. يا عبد الرحمن. لا لحظة، بيطلع له ضربة عبد الرحمن، بده يطلع له ضربة. قال لي أخي، قال لي أخي قليت فيها أخي. قول سامحتكم من قلبي. ما حتطلع من قلبي هلا، اهدى شوي يعني. إن شاء الله طول. لا عليك. كنت مستمتع بالنوم. say sorry هاني. أنا آسف. خلص أنا محلك آسفة لأنه أنا ما ضربتك صراحة. أنا أنا الوسواس اللي كنت عم بنكش بالسيرة بس. راك الشر، خلص بسامحك. راك الشر.